أهلا بيكم. كنا اتكلمنا في الأسبوع اللي فات عن المجالات، وإن المهندسين لما بيتخرجوا بيبقوا قافلين مخهم على مجال أو اتنين. لا، في الحقيقة في مجالات كتير جدا، ودورك إنك أنت تسأل، ودورك إنك أنت تعرف عن كل المجالات. وأهم حاجة لما تيجي تبدأ حياتك تعمل سيرش قوي جدا، زي كده لما جيت تعمل سيرش عشان مشروع التخرج. لا، قعدت تلم في معلومات تلم في معلومات تلم في معلومات، ده خلاك انك انت تعمل حاجه قويه او مشروع قوي. وفي ناس طبعا ما عملتش كده، يعني خلينا نكون صراحه، وكانت عايزه تخلص من الكليه. لكن في الحقيقه انت عايز تخرج من الكليه تلاقي حاجه قويه وتبقى بتدخلك دخل كويس، وتبقى انت حاببها، وتبقى حابب انك انت تسيب اثر فيها، او انك انت برضو تبقى حابب انك انت تعمل فلوس وخلاص. يعني برضو خلينا نكون منصفين في الموضوع. ولو انت حابب انك انت تعمل فلوس وخلاص عشان تسد احتياجات معينه، وعشان تشتري حاجات معينه، عشان تكون مرتاح، عشان في الاخر هي الفلوس هتوصلك لدوت، وهتخليك تحقق اهدافك وطموحاتك، وكل الكلام ده كلام جميل طبعا، ولكن لازم تبقى فاهم كويس قوي عشان تقدر تعمل ده. احنا اتكلمنا في الفيديو اللي فات عن التركيز، عن الاستمراريه، عن تطوير المستمر لنفسك في مجال معين عشان تكون من افضل الناس، عشان تقدر توصل لافضل نتيجه ممكنه. فلو انت قررت ان انت تكون جوه مجال الكونستراكشن، تاكد تماما انك لازم تعرف كل حاجه عن البي اي ام. في ناس كتير بتقول ان مجال البي اي ام انا هشتغل في مجال البي اي ام. لا، انت مش هتشتغل في مجال البي اي ام. هو مجال البي اي ام هو الهندسه بالكامل، هو اللي داخل في الديزاين، وداخل في الكونستراكشن، وداخل في المكتب الفني، وداخل في البلاننج، وداخل في الكوست كنترول، وداخل في البريكيورمنت، وداخل في العقود، وداخل في المانجمنت، وداخل في الكونستراكشن مانجمنت، داخل في كل تفاصيل الهندسه. فما فيش حاجه اسمها ان انا هروح اشتغل في مجال البي اي ام. انت لازم تحدد رقم واحد الكارير باص اللي انت عايز تمشي فيه. رقم اتنين لازم تخش تدور على كل الكورسات وكل الدبلومات اللي خاصة في البي اي ام اللي بتواكب الكارير باس بتاعك او الشغل اللي انت عايز تشتغل فيه. لانك عشان تكون مميز لازم تبقى عارف كل التفاصيل بتاعه البي اي ام من ناحيه الكارير باس اللي انت مقرره. فلو انت شغال مثلا في الديزاين تعرف كل حاجه عن البي اي ام في الديزاين، لو انت شغال في المكتب الفني تعرف كل حاجه عن البي اي ام، لو انت شغال في العقود تعرف كل حاجه عن العقود. انا بتكلم طبعا المهندسين اللي لسه متخرجين، ومهندسين الخبرات، والمهندسين اللي خلاص فاضل لهم سنه ويتخرجوا برضو. لو حابين ان هم يبداوا في مجال البي اي ام لازم تبتدي تعمل سيرش. ولازم دايما يا جماعه تدور على جايد مثلا في مجال العقود، في مجال البي اي ام، بيشتغل عامه في العقود او بيتكلم عن العقود، ودايما بيدي نصايح للناس، ودايما بيحاول ينشر العلم بتاع العقود ومع كمان البي اي ام. فتبدا تدور على ده وتبدا تسال اهل العلم بحيث انك انت تختصر الوقت وتوصل باسرع طريقه ممكنه. شويه النصائح اللي انا بقولها لك دي هي من خلاصه خبره سنين انا اشتغلتها، وفعليا لما بقيت بتبع شويه الحاجات دي بقيت بوصل للحاجه اللي انا عايزها. وابسط مثال وكلنا عارفينه، انت لما جيت تعمل مثلا مشروع تخرجك، او لما جيت بتبقى عايز تعمل اي حاجه، بتبدا تعمل سيرش وبتبدا تدور على كل التفاصيل بتاعه الحاجه وايه افضل الحاجه عشان تقدر تطور من نفسك بشكل قوي ومستمر. فزي ما انت عارف انك انت لما بتبقى عايز تشتري عربيه بتقعد تسال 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 وتسال معارفك وتسال افضل ناس وتشوف مين اللي كان بيتكلم في العربيات تطلعه من الكونتنت بتاع الموبايل. نفس الكلام دوت لازم تعمله. لو انا مثلا حابب ان انا ابقى مدير مكتب فني، ازاي يا جماعه ابقى مدير مكتب فني؟ اقرب الناس ليا حد خبره سنه سنتين. طب ما تعرف اللي فوقيك، تعرف المدير اللي فوقيك، طب ممكن اكلمه، ممكن اوصل له، طب ابعت لي اللينكدين، ابعت له مسج. يعني حاول بقدر الامكان ادور على جايد يوجهني، يقول لي انت بتعمل ايه الخطوه الثانيه، ايه الخطوه الثالثه، ايه الخطوه الرابعه، عشان تقدر توصل لافضل حاجه وتحقق كل اللي نفسك فيه وتعيش حياه كويسه جدا باسرع شكل ممكن. بلاقي مهندسين كتير جدا مشتتين، مش عارفين هو ايه، شغال وخلاص، يا دوب المرتب بينزل بيروح يصرفه، ما عندوش طموح، لان هو فعليا ما حدش قال له شويه النصايح دي، او ما حدش عرفه ان لازم دايما نطور من نفسنا، ولازم نبحث عن الكورسات الجديده وعن الدبلومات الجديده عشان نوصل لافضل حاجه عندنا. ولو خدت تخصص معين هتلاقي ان انت بصوره سريعه بقيت مميز فيه، وبقى الموضوع بسيط جدا، وبقى بيعود لك بانكم كبير جدا في شغلك وفي حياتك. وهتحس بده لو انت سمعت الكلام دوت وطبقته في حياتك. بالتوفيق ليكم واشوفكم على خير.